أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم۔ آج جو سورۃ غاشیہ کی تلاوت آدھی رہ گئی تھی وہیں سے سبق شروع کرتے ہیں۔ فیہا عین جاریہ فیہا سرر مرفوعہ وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت إلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيؤذبه الله العذاب الأكبر إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم۔